عليكم l'équipe، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وكامل تكونوا بصحة جيدة. معكم اخوكم محمد، وليت لكم في فيديو جديد. هذا المرة صباح جديد، فيديو جديد، trip جديد ان شاء الله. راني معاود مولي البورصة. la dernière fois كنا في بورصة، ما بقيناش بزاف tellement كنت نقرا، قعدت تقريبا 3 ايام ولا 4 ايام، مشفيتش، يعني قعدت ال maximum تاع الايامات اللي نقدر نقعدهم. mais الحمد لله هذا المرة دينا العطلة، رانا معاودين مولين البورصة ان شاء الله باش نشارك معاكم فيديوهات وبلايص بزاف يستاهلوا المشاركة كاينين في بورصة. والله راني متحمس بزاف لانه كاين حاجات بزاف كنت حاب نفيلميهم في بورصة، mais الله غالب ما كفانيش الوقت. دوكا الساعة راهي 8 تاع الصباح، اليوم راهو السبت، رانا كيما قلت لكم متوجهين للبورصة، فلازم عليا نروح حتى l'arrêt تاع العبارات ولا البابر كيما نقولوا احنا باش نتوجهوا البورصة. هذه هي، توحشت ال déplacement، توحشت الهرجات، توحشت الخرجات، توحشت هذا الحماس وهذا الاحساس تاع عندك trip جديد، عندك حاجات جدد ما على بالك شو حيصرى لك. المهم كيما قلت لكم دوكا راني متوجه l'arrêt المحطة العبارات تاع ايمينونو باش نتحركوا ان شاء الله المودانيا اللي هي محطة العبارات تاع بورصة. نشوفكم لتحت. دوكا نحكم مترو ان شاء الله، وبعدها نزيد نحكم مترو المرمراي واحد اخر باش نهبط في سيركاجي، ومن بعد نروح لايمينونو، ومن بعد من ايمينونو نحكم العبارة. نشوفكم في ايمينونو. خوتي انا وصلنا البورصة، ما حبيتش نفيلمي لكم كي كنا في البابور وكامل، كانت شوية المطر الماء، ما حبيتش نخرج كاميرا. المهم وصلنا بخير الحمد لله. راني في واحد المطعم تاع بيدي هكا، مكتوب مطعم البيدي التاريخي، تاريخ بيدي restaurant. قلت بالك ندخل نشوف القصة تاعو. لقيتو بلي واش من عام، قلت 1900 وحاجة، من 1900 مكتوبة 24 حاجة كيما نقولوا احنا قديمة. غال بيدي مشهور هنا، بالك نتوما كي جيتو هنا لاسطنبول ولا اي بلاصة في تركيا راح تلقاوه. هذه هي. دوك نعمروا الكريشة كيما يقولوا لها، نشارجيو l'énergie باش نقدروا نخرجوا ندورو. انا تعبت شوية من البابور، الدوار تاع الماء هذا كيجيني شوية كي نديبلاسي بزاف في البابور. المهم دوكا ال restaurant راه معمر، الناس كلها يديرنا فيا تما، حبيت نهز شوية الكاميرا ثمثم ونعاود نوليو. هذه هي، نخلص برك نتغدى، نتلاقى بصاحبي عبد الرحيم، قال لي نخلص خدمة ويجي نريقلو اموراتنا، نخليو واش عندي في الدار ونروحو بالك نديبلاسيو، بالك نديرو programme ان شاء الله مليح اليوم. هيا دوك نخلص غدا ونشوفكم بعد. المهم كيما خليتكم قلت لكم نروح ناكل حاجة خفيفة، كليت بيدي، عاود تلاقيت مع حبيبنا ابو لحية وعبد الرحيم. عبد الرحيم راح للدار وحنا رحنا للدار، حطينا الحوايج وانا راح نعاودو نتلاقاو دوكا. انا ما بقاناش بزاف ونوصلو، ما شاركتش معكم بزاف les détails كيما المرة اللي فاتت، تمني نحاول شوية نقص من les détails هادو. انا كنت نحب نشاركهم معكم، mais كاين ناس في les commentaires قالوا لي بلي شغل الفيديو يكون طويل وانتم ما تحبوش فيديو طويل، ما على باليش. المهم الا حبيتوا فيديو طويل قولوا لي، الا حبيتوا فيديو قصير قولوا لي. على كل حال احنا طاحت هنا في عيني، احنا رانا قريب نوصلوا، رانا في بورصة، البرد تاع بورصة راهو الثلج. شفنا واحد les vues هكا تاع الديار هكا مغطي بالثلج والجبال وكامل. المهم رانا رايحين اليوم، راح يكون يوم خفيف ظريف نستكشفوا به حاجة خفيفة برك. ولا هام الجماعة اليوم. هام الذر هذو زاهيين. فيا هذه هي، رانا رايحين la vue اللي قلت لكم عليها كيما هذه اللي راهي في الجبل، اللي ميش تبان بزاف، انا تبان لي بصح الكاميرا ميش تبان. المهم هذه هي، هذا هو ال update تاع هذه المرة. نتلاقاو مع عبد الرحيم ونوليو لكم. لكم نصور لكم قبيل كي نتلاقاو، ومن بعد تلاقينا، ومن بعد اذن المغرب جينا نصليو هنا المغرب. عجبني هذا الجامع هنا، اول مرة نشوف مسجد فيه هذا النافورة هنا في النص تحت الثريا هذه وتحت القبة تاع الأساسية يعني الكبيرة اللي في النص، و en même temps جاي هنا الطرف هذا طالع على الطرف التحتاني، وحتى الطرف هذا طالع على الطرف التحتاني. فيه هنا ثاني واحد البلايص هنا بزاف تبان لي هنا باش يجيو يقراو القرآن شغل سدة كيما نقولو حنا. ما عندي حتى فكرة على التاريخ تاع هذا المسجد ولا أي حاجة تاريخية، لأنه جينا بالصدفة لهنا كي أذن دخلنا نصليو لهنا. والله عجبني بزاف هذا المسجد، يعني أول مرة إن شاء الله راكم تسمعوا فيه مليح لأنه مانيش نعيط. كما قلت لكم أول مرة نشوف هذا ال يعني الجور ولا هذا شو نقولوا الشكل ولا هذا التصميم ولا l'architecture تاع هذا النوع تاع المساجد. كما قلت لكم هنا نافورة ولا كما نقولوا حنا مديكالي. فهي هذه هي، جينا هنا بالصدفة، ها عبد الرحيم كنا نصليو في المغرب. فهي هذه هي، دوكا بالك نروحو نزيدو. قالوا لي ثاني كاين واحد الجامع هكذا ما عرف لهنا، بالك نزيدو نروحو نصليو فيه العشاء. اليوم كان يوم خفيف برك، اليوم وين وصلت تما وكنت تعبان شوية. فهذه هي، ان شاء الله يعجبكم اليوم، وان شاء الله ما يكونش ممل كيما نقول احنا، parce que ما كان حتى حاجة spéciale. قلت ان شاء الله بالك من غدا ان شاء الله نبداو نصور. فهي هذه هي، كانت حاجة خفيفة حبيت نشاركها معكم وخلاص. نشوفكم من بعد. الخاوة هنا راح نكون وصلنا لنهاية هذا الفيديو. حبيت يكون فيديو خفيف ظريف، وحبيت نشارك معكم الأسباب اللي خلوني نرجع لمدينة بورصة. ترقبونا إن شاء الله في الفيديوهات القادمة، راح نديكوفريو الأماكن اللي ما زرناهمش قبل في بورصة. نشوفكم إن شاء الله في الفيديوهات الجاية كما العادة، وكما ديما نقول لكم تهلاو لي في رواحكم، stay tuned، نحبكم في الله، هيا peace.